السلام عليكم غالياتي، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا مهنيين. اليوم جيتكم فيديو مختلف شوية، فيديو يعني فيديو مشتريات. جبت لكم قضيان قيس 650 الف، حنمت لكم كامل واش شريت اكيد مع الاسعار. نقول لكم ما تنسوش الصلاة والسلام على رسول الله، ما تنسوش تخلوا لي j'aime la vidéo. اللي كانت اول مرة زارتني نقول لك دعميني بالاشتراك وفعلي الجرس باش يلحقوا كامل les vidéos ديالي. كما قلت لكم حبيباتي، اليوم فيديو مختلف شوية، حبيت نشارك معكم هاد المشتريات هكذا باش تعرفوا à peu près الاسعار. وعلى كل حال كلش راهو غالي، و bien sûr الاسعار تختلف يعني من بلاصة لاخرى. نقولوا بسم الله. دوك نفرز هكا شوية القضيان هذا. المهم حبيباتي، هنا نشارك معكم، كنت نحيت هذوك الساشيات هكا باش تشوفوا المشتريات. هنا كنت شريت قرعه تاع الزيت. على كل حال الزيت على بالكم كامل نفس السعر، يعني كامل هذه تاع 2 لتر دير 25,000. انا نستعمل la plupart هادي إليو، والزيت راهي ناقصه. اذا تلاقيتو مع الزيت غير شرو الزيت وخبوها. هنا تاني كنت شريت العسل هذا تاع المرجان. انا هذه هي النوعية اللي تعجبني، هذا كيلو يدير 19,500. هنا كنت شريت تان باطا معجون صغيرة، هذا يدير ب16,000. هذه الباطا صغيرة كامل. وسمحوا لي حبيباتي التصوير كي راكا بالمقلوب، يعني ما فهمتش علاه ولا عندي هذا المشكل. هنا كنت شريت تان paquet sucre glace، اول مرة هذا راح نجربه، ما على باليش اذا مليح. اللي جربته من قبل تقول لي. هذا كنت شريته ب13,000، قلت نسييه ندير به حاجة تاع تسكار باش نشوف هكا اذا مليح يعني مليح للتسكار ولا. قلت لكم كنت شريته ب13,000. شريت هنا الديول، ديول شريت هاد المرة هذا تاع الشاف فارس، حبيت نجربو نشوف اذا مليح. مرة نشري ديول تاع العائلة، هاد الخطرة قلت نبدل، شريت هذا ديول تاع الشاف فارس. شريت تاني قرعه خل، الخل هذا normalement 6500، هذاك الديول والله ما على بالي شحال يا خياتي. المهم هنا شريت yaourt nature، كنت شريت تان crème dessert، mais هذا القضيان على كل حال ما صورته لكمش في نفس النهار اللي شريته فيه. وشريت تان هنا كنت شريت قرعه مزهر، شريتها ب7500. وهنا تان حبيباتي كنت شريت كيلو حميصه. على بالكم الحميصه نسحقوها بالبزاف ورانا قريب لشهر رمضان، نقول لكم غير شروها هكا باش ما تنساوهاش. هي الحاجة الوحيدة اللي بزاف يعني ننساوها وننساو حتى تان باش نشمخوها. هنا كنت شريت رطل كاوكاو، الكاوكاو هذا اللي بلا قشور شريتو 19,500. شريت هنا بطلاتي صغيرة هذه ب15,500، ولاتي خير النوعية اللي تكون مكتوبة يعني بالشينويه، اللي تكون مكتوبة بالعربية النوعية تاعو عيانه. يعني هذا لاتاي تاع الراقي ولا هذاك الخضر، اشرو لي تكون la boîte تاعو مكتوبة فيه يعني كيما قلت لكم بالشينويه. كنت شريت تان باطا صغيرة تاع la moutarde، قلت لكم هذاك لاتاي كنت شريته ب15,500. هنا كنت شريت هذا papier essuie-tout تاع Kotex، هذا شريته ب13,000، يجو فيه زوج لداخل. وشريت تان هاد الشيفونه هادي normalement ب11,000. هذيك تان شيفونه قلت نخبيها رمضان. هنا كنت شريت قرعه ايزيس كبيرة تاع بينغو، انا نستعملو هو، راهم دايرينها برومو، 29,900 يعني 30,000. هنا كنت شريت باطا سمن، لابيل، هذا لابيل تان، كي شفتو مالفا نستعمل margarine لابيل، mais السمن الصراحة اول مرة نشوف السمن تاع لابيل، شريتو تان حبيت نسييه. هذه باطا تاع رطل دير ب21,000. شريت هنا تان باطا طوماطيش، نحب نستعمل هذه ازدهار ولا زهره يعني بزاف ملاح. وشريت paquet طعام تاع كيلو، طعام شريتو ب13,000. كما قلت لكم نحب هكا نعطيكم الاسعار هكا باش تعرفوا يعني à peu près صح الاسعار يختلفوا. Mais هكا باش تكون عندكم فكرة. هنا تنكون شريت la levure، شريت 10، يعني 900 الوحدة، 10 ب9000. لابالكم la levure نسحقوها بالبزاف. هنا كنت شريت أنا هذا papier serviette، هذا ال carré، هذا كنت لقيتو promo، deux paquets يدير ب16,000، هو فيه كلش 160 وحدة، معناتها 80 وحدة في ال paquet. كما قلت لكم deux paquets كنت لقيتو برومو ب16,000. شريت هنا تان كيلو عدس، عجبني هاد العدس، يبان النوعية تاعو مليحة. شريت هنا paquet قهوة، قهوة على بالكم يعني كامل نفس السعر، يعني كامل يديرو ب25,000. شريت هنا تاني flan نوارة، شريت هذا choco. كما قلت لكم حبيباتي كنت شريت quatre boîtes تاع choco، وشريت وحدة fraise. شريت تانيك هذا كاطو ماكاو، التحليات ولا ان شاء الله حنشارك معكم التحلية، تجي بزاف بنينه. قلت لكم هنا شريت برك une boîte تاع ال fraise، هذا مكان. وشريت تان واش شريت دوك تشوفوا معايا حبيباتي. نقول لكم ما تنسوش تخلوا لي j'aime la vidéo، دعموني بالاشتراك وفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كامل جديد. ومرحبا بكم مرة واحدة اخرى، مرحبا بكل وحده راهي تدخل قناتي وتدعمني بال j'aime، الاشتراك، دير partage les vidéos ديالي. هنا خياتي كنت شريت تان الفارينه، شريت نستعمل هذه الزيم، شريت تاع 5 كيلو، كنت شريتها ب35,000. وشريت تان bidon جافيل هذا تاع douze، هذا والله ما على باليش شحال يدير. المهم هذا بيدون تاع 5 لترات. وكان هذا هو القضيان ديالي خياتي. وكنت شريت تان كاين حاجات ما صورتهمش، وكنت شريت تان هنا papier cuisson هذا وفا تاع 5 مترات. قلت لكم كاين حاجات ما صورتهمش كيما الكاطو، كيما الياغورت، كيما تان هذيك شوكولا، هذيك تاع الحليب، هذيك البودغ، هادو حاجات ما صورتهمش. تان حاشاكم من الشاف تاع الارض. المهم حبيباتي القضيان كان ب650,000. واش رايكم في الاسعار؟ نقول لكم حبيباتي ما تنساوش تخلوا لي j'aime la vidéo، خلوا لي تعليقاتكم. اللي مازال ما اشتركت نقولها اشتركي وفعلي الجرس هكا باش يلحقك كامل جديد. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. تهلاو في رواحتكم والسلام.